أكد صاحب السمو الملكي الأمير خليفة بن سلمان الخليفة رئيس الوزراء المقر أن توثيق عرى التعاون الاقتصادي بين الدول يتيح فرصا واعدة للاستثمار ويفتح آفاقا بلا حدود أمام دعم ريادة الأعمال وتمكين رجال الأعمال من إقامة شراكات ناجحة تدفع وتيرة التنمية وتعود بالنفع على الشعوب. أبدى سموه حرص مملكة البحرين على توثيق الروابط والعلاقات مع مملكة ماليزيا الصديقة وتعزيز الشراكة الاقتصادية القائمة بين البلدين، ومنوها سموه بما يتمتع به البلدان من إمكانات واعدة بالنظر إلى مكانة البحرين كبوابة لمنطقة الخليج ومركز مالي استثماري مهم في المنطقة، وكذلك الاستفادة من إمكانات ماليزيا ومكانتها المتميزة في مجموعة الأسيان. جاء ذلك لدى استقبال صاحب السمو الملكي رئيس الوزراء بقصر القضيبية صباح اليوم للسيد داتوك سيري محمد رضوان يوسف وزير تنمية رواد الأعمال بمملكة ماليزيا الصديقة والوفد المرافق له، حيث نقل إلى سموه تحياتي وتقدير الدكتور مهاتير محمد رئيس وزراء ماليزيا وخالص تمنياته لمملكة البحرين وشعبها بمزيد من التقدم والرخاء، فيما كلفه سموه بنقل تحياته وتقديره إلى معالي رئيس وزراء ماليزيا وتمنيات سموه لماليزيا وشعبها الصديق بمزيد من التطور والازدهار. خلال اللقاء أعرب صاحب السمو الملكي رئيس الوزراء عن ارتياحه لما تشهده العلاقات البحرينية الماليزية من تقدم على كافة مسارات التعاون ارتكازا على روابط الصداقة التاريخية الراسخة التي تجمع البلدين والحرص المتبادل على تنميتها والارتقاء بها بما يحقق المصالح المشتركة للشعبين الصديقين. أكد سموه أن مملكة البحرين تبذل جهودا متواصلة لتهيئة بيئة الأعمال والاستثمار وجعلها أكثر تنافسية وجاذبية لرؤوس الأموال والاستثمارات الخارجية، وهو ما يجعلها منصة مثالية لانطلاق الأعمال وريادتها على مستوى المنطقة، مبديا سموه ترحيبه ودعمه للاستثمارات الماليزية في مملكة البحرين. من جانبه عبر وزير تنمية رواد الأعمال بمملكة ماليزيا الصديقة عن شكره وتقديره لصاحب السمو الملكي رئيس الوزراء على جهود سموه في تطوير وتنمية العلاقات الماليزية البحرينية، مشيدا بعمق ومتانة العلاقات الوثيقة التي تربط بين ماليزيا والبحرين، ومستذكرا بكل تقدير دور وإسهامات سموه في ترسيخ وتنمية علاقات البلدين الصديقين والارتقاء بأفاق التعاون المشترك بينهما، كما أشاد بجهود سموه في إرساء وترسيخ دعائم التنمية في المملكة وما حققته المملكة من إنجازات متميزة في كافة المجالات.